اخوان، مرحبا بمدرب جديد، وانا تيق فيه باللي غادي ينجح في فريق الرجاء البيضاوي. علاش؟ لان معظم ديال المدربين اللي زاولوا فريق الرجاء البيضاوي كانوا مدربين عاديين، وبسبب فريق الرجاء البيضاوي اللي دارت لهم سميه ولاو مدربين كبار، ومنهم زيمباور ومنهم هو نهار دا ال doublé مع الرجاء جاو عروض باش يولي مدرب، وحيد من المهنة ديال مساعد مدرب، وحاليا دابا هو مدرب ديال فريق الرجاء البيضاوي. هنا شكون اللي دار ليه سميه؟ دارت ليه الرجاء. حنا كنعرفوا باللي فريق الرجاء البيضاوي اي مدرب كيجي ليها كتعود عنده سميه، ومنهم سعد الشابي ومنهم مدربين اللي كنعرفوهم حنايا. غترجعوا لورا تعرفوا كاع معظم ديال المدربين كانوا عاديين، وبسبب الرجاء ولاو سميه. كاين اللي دا مع الالقاب، كاين اللي ما داش مع الالقاب، ولكن ولاو سميات. وحاليا هو غيقول الكلمة ديالو ان شاء الله، وغيدير سميه في فريق الرجاء البيضاوي، وغادي يبقى معنا ان شاء الله الا خدم ومشى مزيان وعرف كيفاش يطبق المهنة ديالو ديال مع فريق الرجاء البيضاوي.